لطفيه. ولك يبعت ناقص كله منك، ولك يخرب بيتك من حالك، يخرب بيتك ان شاء الله رح تموتي لاخلص منك، ولك ان شاء الله بعذبك يا مقوصه. وانتي يا سعاد انا بورجيكي، ولك انا بورجيكي. وانا حبيت خبرك مشان يكون عندك علم عقيد. والله يا شيخنا انا ما راح اقدر فيدك بشيء، هي شغلات نسوان وهن ادرى فيها. بس الحرمة حامل يا ابو شهاب. اختي بتعرف شغلها واللي بتقوله بده يصير. على كل حال انا بس احسن اتدخل راح اتصرف. يعني مو الحق عليك وعلى بنتك، لو خبرتي ما كان صار شيء، ولا كنتي شفتيني هون يا جدبة. امي ما دخلها، انا الحق علي، كان لازم اخبرها من اول علامة. امك ما دخلها؟ يا حرام، ليش وين كانوا عيونها؟ على الاسطوح؟ بس شاطرة ترحلي لبيت ام عبد الله. هلا شو جاب سيرة ام عبد الله؟ مين ام عبد الله؟ ام عبد الله يلي كانت بدها تساوي صلحة مع امك بس ما طلع بايدها. صلحة شو؟ صلحة بينك وبين عصام. يا لطيف شو بتسألي؟ بدك تعرفي كل شيء. طالعة للتاتة لأمك مو بإيدك، تسطحي منيح. بعدين حسابك ام زكي. لا إذا بدك هلا بنتحاسب فريال. لا خلص شوفي شغلك. ايوه مبروك يا جدبة. الله يبارك فيكي خالي. يلا خاطركم. مع السلامة.